أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع جديد قناة أبو بهاء الدين للتبريد والتكييف. سنتكلم اليوم على الجزء الثالث والأخير بالنسبة لمشكل التبريد في الثلاجات. هذا المشكل العويص الذي يعني يشتكي منه كثير من الناس، ويمكن أنك تصلحه بنفسك بدون فني. يعني أنا قمت بوضع الأجزاء الثلاثة كلها، أرجو مشاهدتها والإعجاب ودعم القناة. يعني أرجو للمشاهدين الذين يشاهدون هذه الفيديو لا تحرمونا من الإعجاب والمشاركة في القناة لرقيها، وإن شاء الله يكون جديد الفيديوهات دائما في صالحكم. يعني طريقة الصيانة بأسهل الطرق وأقل التكلفات، يعني ممكن تفيدكم في حياتكم اليومية وأي شيء يحصل معاكم في أجهزة الكهربائية تبعكم. اليوم كما نتكلم على الجزء الثالث. هذا الجزء هو الذي نتكلم فيه على التايمر. التايمر هو هذه هي القطعة التايمر. هذه التايمر هي القطعة الأساسية التي تقوم بتشغيل السخان وقت التبريد. كل 4 مرات في اليوم تشغلها، توقف الكمبروسر وتشغل السخان من أجل إذابة الثلج من الراديتر فوق، عشان لا يتكون ويتراكم ويضعفنا التبريد تحت ويضعفنا التبريد فوق. هذه القطعة تختلف من ثلاجة لثلاجة، لكن الأشكال أغلبية كل السيستم كلها عندها 4 مداخل كما واحد، وهذه المداخل تكون عليها أرقام. واحد هي أرقام هنا. يعني هذه القطعة أنا أنصح بشدة إنه لو فيها، يعني بالنسبة للناس المبتدئين ويغيروها، إنه ياخذوها ويشتروا واحدة جديدة. بالنسبة للفنيين ولا هادو ممكن إنه يجربها ويسوي لها تيست ويشغلها، لكن في أغلب الأوقات بعد مرات يحصل فيها مشكل جوا في الكونتاكتر حقتها أو التايمر هذا ما يتحرك. يعني أنا أنصح بشدة إنها تتغير أحسن شيء. سنتكلم على هذه القطعة والأماكن التي تكون فيها، وهي من القطع المسؤولة على المشكل التبريد. أغلب الثلاجات تكون هذه القطعة إنها تكون موجودة هنا في هذه المنطقة. تحصل إما علبة هنا مربعة، يعني ممكن فتحها بالمسامير، يكون عندها مسامير هنا في الجنب تفكها وتحصل القطعة. تحصل هذا الجنب كده هنا بارز، يا إما إنه بارز هنا في الجنب أو إنه بارز هنا في تحت. لو موجود فك القطعة هذه وتحصلها موجودة. يعني ممكن تسوي صورة للأسلاك اللي هتفكها من هنا، يا إما إنها تكون كبس كامل كويس، أو إنها تكون أسلاك لكل حال لازم تصورها عشان تعرف كل رقم مع هذا. ولازم تجيب نفس القطعة على نفس الشكل على نفس الموديل حقت الثلاجة، لا تغير شكل تاني وتجيب شكل تاني وبعدين تركبه، لأنك لا تعرف له. أحسن شيء إنك لا تشتغل فيه. هذا مكان يكون موجود هنا، وفي ثلاجات يكون لاصق هنا مربع نفس الحركة. لو فكيت المسامير حقته ونزلته هتحصل القطعة هذه موجودة. يعني أنا بديك جميع الأماكن اللي موجودة فيها عندك هنا، أو إنها على الشكل هنا. كملاحظ بالنسبة لهنا في ثلاجة موجودة جنبي، أنا ممكن أوريكم إنه في موجود التايمر. كملاحظ هذه ثلاجة تانية، ولاحظ القطعة فين موجود. هذه هنا لاحظ هذا اللي تكلمت عليه هنا، هذا ممكن المسمار هذا هو اللي ماسك التايمر هنا. في هذا المجال موجودة هي هذه الترموستات، وهي موجودة فوق. هذه ثلاجة تانية. هذه الثلاجة ما هي موجودة هنا. في ثلاجات بيكون عندها التايمر في الخلف. كما لاحظ هنا بيكون الغطاء هذا على شكل بلاستيك، ونلاحظ أن التايمر يكون موجود هنا.
كما لاحظ هذا المسمار تبعه وهذا هو التايمر. يعني ممكن انك ترجع ورا وحتفك الغطاء هذا يكون في الجنب وحنحصل التايمر هو هذا. وطريقة فكه كما لاحظ قلت لكم عنده أسلاك، هذه الأسلاك صوروها قبل ما تفكوها. طريقة الفك سهلة جدا، إنك تفك المسمار هذا حيطلع معاك التايمر كله، حتصور الأسلاك نفس الأسلاك بنفس الأرقام وهذا الشكل. كما لاحظ شكل تاني للتايمر هو هذا الشكل. يعني ممكن إننا نفك الأسلاك ونجيب تاني ونركبه ونركب الأسلاك ونرجعه لمكانه زي ما كان. الطريقة سهلة جدا، يعني ما تحتاج انها، لان اغلبية هذو بيكونوا كما لاحظ هنا كبس ويكون هنا مسمار، بس نفك المسمار هنا حينفك معنا الغطاء، او ان المسمار يكون في الجنب ولا شيء، ولا ان الغطاء يكون هنا. هذو هم الاماكن اللي يكون موجود فيها التايمر هذا. يعني هذا التايمر هو المسؤول ويمكن تغييره، وانا انصح بشدة انه يتغير، ما يتجرب ولا شيء، لأن بعد المرات يكون المشاكل داخلية وما تعرفوا لها. يعني تغيروه وتشغل الثلاجة لمدة يومين تجربها وبردت معاك تمام وكل شيء، وحسيت ان الثلاجة هذا التايمر لو عشان تعرفوا انه شغال وتتأكد منه انه كل 4-5 ساعات بيفصل الثلاجة كاملة، وتحس ان الموية تنزل على الحوض هذا وتنقط هنا، هذا تعرفوا بأنه شغال. لو ما سوى الحركة هذه وفضلت الثلاجة شغالة 24 ساعة على 24 ساعة وهي نون فروست وما تفصل، فغير هذه القطعة، لأن هي القطعة المسؤولة على هذا المشكل. هذه هي شرح لهذا الجزء في الثلاجة وحل مشكل التبريد وتكون الثلج في الراديتر. هذا كل شيء إن شاء الله. أرجو أن الفيديو إعجابكم، وكثرة الاشتراكات والإعجابات بالفيديو، وأي تعليقات وأي شروحات مرحبا بكم. أنا إن شاء الله في أي وقت يعني أستطيع أني أرد عليكم وعلى استفساراتكم وأساعدكم قدر المستطاع. فأرجو دعمنا في هذه الفيديوهات وهذا القناة لرقيها إن شاء الله، وإنها تصبح في القمة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.